ديالي نجار، وهاد هشام وشاي تعرف عليا من ناحية ديال الصياده. انا الهواية ديال الصيد ديالي واخدها من عند الوالد، لان الوالد هو اللي معلمني باش نصيد. ومني تعرفت بالصياده بزاف، هو بحكم التجربة اللي عرف عندي انايا ديال الصيد رامني باش يولي يعرف هذوك البلايص ديال الصياده. خاض حاج جامعي وقال لي تولي تخرج معايا بصفتك بانك عندك تجربه. بديت نخرج معاه. في هذيك الحالات بدا تيدير في مخالفة الناس. المخالفات اللي تيديرها ما تيقدمهمش المياه غابه، دا شي وحدين شي مخالفات اللي هو دلا بهم، اللي خاف على الناس يكونوا شوية واصلين ولا مسؤولين، دا لهم مخالفات. دا ما عرفت شي تقريبا شي 30 مخالفة اللي دا في واحد الظرف قصير ديال المخالفات الصيد، منهم شي ثلاثة اللي كنت حاضر فيهم انا دوك اللي دار. اما الشيء الاخر كان تينهب في عباد الله وتيدي لهم الرزق ديالهم بالتفاصيل، تيفاصل معاهم. ومني بديت مني شفت بحال هكاك تنهي فيه على قبل بانه هو كصياد وتيشد في الناس حشومه، تيدور فيا وتيفاض عليا واحد السيطرة ما كايناش وتيهددني بزاف، حتى لدرجة ديال ولا حتى تيهز المكحله ديالو بالليل وتيلبس الحوايج ولا تيشد اي واحد يا موالي الكيف يطاردهم ياخذ من عندهم فلوس، يا ناس ديال الليل ديال الهواء ديال الليل تيكون عندهم هذاك تيتدخل هو بهذاك البيجيكتورات ديال الطوموبيل. وهذا الشيء دلاو به الناس بزاف في المكتب الجهوي. مني شكينا حنا بهذاك الشيء انا وشي صياده اخرين بزاف، مشينا بلغنا. من تما وليت انا العدو ديالو اللدود، كنت صاحبو وكان صاحبي، كنت تيمشي معايا وخرج معايا وصيد معايا، وليت انا العدو ديالو. ولا تيقلب عليا باي طريقه باش يشدني. حلف لشي ناس بانه يعطي عليهم، يعطي 10000 درهم ولا 20000 درهم باش يدخلوني انا باي مخالفة. نضنا حنا الصياده، مشينا درنا مظاهره قدام المياه والغابات، شكينا وبدينا تنغوتو وهذا الشيء ماشي معقول، وكاين الشواهد وكاين بزاف ديال الرسائل اللي صيفطنا مجهولين منهم انا نيت تنبلغ به. قال لي هذاك السيد الا عطيتو هذاك حارس الجميع غادي يقتلوه، الا بقى تيدير غادي يقتلوه الصياده، لانه تيتعدى وتيظلم الناس وهذاك الشيء تياخذوها بفلوس. من تما الحرب بقات بيني وبينه انا، توقف بصفة نهائية، حيدته الجامعة الملكية للقنص. هشام مني بلغنا عليه وحاربنا على داك الشيء اللي كان تيدير وتيتعدى على الناس، بلغت عليه في 2012. ومن تما بدات الحرب بيني وبينه، تيقلب لي على المكيده حتى ل 2013. هشام وشاي كان خارج هو وهما بابعه امين.